برك ما تقولوا سارة ما عندهاش كلمة. J'ai tout fait باش نوصلكم في ظروف أحسن وأفضل. راني في حالة باش ما نديرش عليكم ال retard parce que حيشدوني اليوم لهنايا. ان شاء الله غدوة كي نريح ونكون بخير نجي ونهضر معكم ونحكي لكم ونوري لكم les détails ونقصروا على كلش ان شاء الله. كراني في حالة الحمد لله، الحمد لله على كل حال. سبحان الله فيها خير، فيها خير، فيها خير. مبتسمون رغم الإعاقة.